جلوس وي جلو سلمان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في كلامه ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم معزز علماء کرام طلباء کرام معزز قراء اور حفاظ حاضرین مجلس الحمدللہ مسابقہ حفظ القرآن الکریم کا جو آغاز 11 ستمبر کی وفاق